بهالشكل هيدا. مرحبا فيكم أحبائي، كيفكم اليوم؟ مثل ما قريتوا بالعنوان أسفل الفيديو، اليوم رح نعمل أطيب كيكة جزر. بداية بدي 4 حبات من البيض، لأنه حبات البيض عندي أنا شوي صغيرة، حطيت 5 حبات وأنتوا عملوا نفس الشي. لكن أول شي بدي 5 حبات من البيض. بحط مباشرة عليهم ملعقة وسط من الفانيليا، هدول بيطلعوا تقريبا ملعقة وسط، رح أحطهم كلهم. وكباية ونص من السكر، استخدموا اي كباية بدكم اياه بس كملوا بنفس الكباية، بس ما تكبروا الكباية كتير، لانه في اكواب للنسكافيه بتجي كتير كبيرة مجات يعني، فابتعدوا عن هيك احجام من الاكواب، استخدموا الاكواب العادية، قصدي مثل هيك احجام، ابتعدوا عن هذا الحجم الكبير بهيدي الوصفة او الوصفة، كيف طلعت معي الوصفة. هلا بدي اخلطه بالمضرب الكهربائي كتير كتير منيح. بعد ما فتح لونه عندي شوي بهالشكل هيدا، بنفس الكوب رح اضيف 3/4 الكوب من الزيت النباتي، انا وعم بخفق بالتدريج شوي بالتدريج شوي شوي، ما رح سمعكم صوت الخفاقة تا ما اطوشكم. هلا بنفس الكوب رح اضيف كوب من الحليب السائل، طبعا كل المكونات بحرارة الغرفة احبائي. برجع بخفق. هلا خلصت شغل بالخلاط الكهربائية، رح شيله على جنب. هلا بجات تانية رح احط 2.5 كوب من الطحين او الدقيق، يفضل يكون منخول احبائي بيعطيكم نتائج افضل. هيدا تاني كوب، وهيدا نص. بحط عليه مباشرة ملعقة طعام مليانة من البيكنج باودر، وملعقة طعام من القرفة. يا الله ريحة القرفة بتشاحي. إذا كتير بتحبوا طعمة القرفة لسه زيدوا عليها ملعقة وسط، وربع ملعقة صغيرة من الكربونة، ملعقة صغيرة ملح. بحرك هول المكونات الجافة مع بعضها شوي. هلا بعد ما كنا خلطناهم كتير منيح، بضيف على الطحين مباشرة نصف كوب من الجوز أو عين الجمل، أنا كسرته بالسكينة بهذا الشكل. يفضل نحطهم على الطحين أحبائي، هو والجزر، بس نخلطه مع الخليط السائل يتوزعوا بشكل كتير منيح، ما يرقدوا تحت بأسفل الصينية. ورح أضيف مباشرة عليهم كمان 1.5 كوب من الجزر، أنا قصد عبيتها بالكباية تيكون المعايير والقياسات واضحة للكل. وهيدا نص كوب، حتى ما قلكن جزرة أو جزرتين، لأنه في جزر صغير وجزر كبير، فكباية ونص وبيكون واضح للكل إن شاء الله. بخلطهم كلهم مع بعضهم، بخلي كل الجزر والجوز يغلفون الطحين بهالشكل هيدا. هيدي أفضل طريقة تنعمل كيكة الجزر بدون ما تفشل وتهبط معنا وينزلوا أو يرقدوا الجزرات والجوزات بكعب الصينية نحن وعم نشويهم. هيك بعد ما يغلفهم حبات الطحين، هيدي ملاحظة جدا مهمة أحبائي، فرح يتوزعوا بشكل متساوي بكل الكيك يلي رح نعمله. هيك أنا خلطتهم كتير منيح. رح نزلهم على دفعتين، مش دفعة واحدة، على دفعتين فوق الخليط السائل. هذا نص. بحرك بوسط السباتولا، بخليهم ينخلطوا مع بعضهم كتير كتير منيح. بتأكد انه ما بيضل اي اثر للطحين. هلا رح نزل القسم الثاني والاخير. خلطتهم كتير منيح احبائي، وتأكدت انه الطحين داب تماما بالخليط السائل. عندي هون الصينية بدي ادخلها على الفرن، دهنتها بشوية زبدة. ما بنسى جدران الصينية بدهنهم كتير كتير منيح. هلأ رح نزل الخليط فيه، بسمي بسم الله. بسم الله. نزله كله.
وهلا على الفرن. طبعا الفرن محمى مسبقا اقل شي 15 دقيقة، اي ربع ساعة. الفرن شعل بس من الاسفل احبائي على اعلى درجة حرارة. انا درجة الحرارة عندي اعلى شي 180 سلسيوس. وهلا بس يخلص استوى رح لكم قد ايه اخذ وقت. ما شاء الله عن جد الله يبارك. ما في احكي لكم عن الريحه، الريحه وصلت لتحت على الشارع، ريحه القرفه عن جد تلبق لهيك ايام برد وشتويه وهيك. اخذت معي احبائي نص ساعه 30 دقيقه شعل بس من تحت على درجه حراره 180. هلا رح طلعها من الفرن مباشره. طبعا منه غلط ابدا تفحصوها بالكيردون، اذا طلعت نظيفه معناتها استوت. احبائي في شغله ذكرتها بدي اقولها، انه انا بالفرن الماضي كان عندي فرن قبل هيدا، لما كنت اعمل هيدي الكيكه فيها كانت تاخد معي تقريبا ساعه الا ربع لساعه الا 10 دقائق. بهذا الفرن اخذ معي تقريبا نص ساعه. فانتوا تاكدوا مثل ما شفتوا هلا بالكيردون او بطرف السكين، دخلوها وطلعوها. وحسب فرن عن فرن بيفرق احبائي. بس حبيت اذكر هالنقطه لانه بهيدي الكيكه بالتحديد بتفرق هالشغله. وهيك بتكون كيكة الجزر الهشة والشهية تاعنا جهزت أحبائي. يعني شو بحكي لكم عن الريحة، ريحة عن جد ولا أروع من هيك. عن جد جربوها أحبائي ما حتندموا أبدا. هذا الفصل يلي نحن فيه فصل الشتاء كتير بيلبق له هيك أنواع من الكيك. اخذت هاللون الحلو لانه حطينا فيه قرفه. طبعا الجزر والجوز بيلعبوا دورهم كمان، بس القرفه هي الاساس بالريحه، بس بالطعمه اكيد الجزر وقرشه الجوز. رح زينه بالحليب المكثف، عبيته بكيس. طبعا هالحليب المكثف انا عملته، بتلاقوا طريقته عندي بالقناه. رح بلش زين بهالشكل هيدا. اكيد ما بيصير بلا مندوق. بنسمي بسم الله. على فكره بعدها ما بردت على الاخر، انا مش قادره انطر من كتر ما الريحه طيبه. بسم الله. رهيبه احبائي عن جد، بنصحكم تجربوا. واذا جربتوا اكتبوا لي تحت بالكومنتات، كتير عبالي اعرف رايكم. وباخر هالفيديو ما تنسوا تحطوا لي اكبر لايك واشتركوا بالزر الاحمر يلي تحت الفيديو اذا لسه ما اشتركتوا تتكبر عائلتنا اكتر واكتر. وهلا رح اقول لكم باي، وانا رح كفي الكيك.